السلام عليكم، صراحه كامل تكونوا بخير وعافيه. معكم احلام، جيت لكم وجبت لكم فيديو جديده وموضوع جديد. موضوع جديد هو تحضير للمنظار، لا بريباراسيون دو كولونوسكوبي. راح نحكيو على الدواء، على الريجيم، على الاسعار، على الانستيزي وين جوزتو بيان سور. ومن خلال الفيديو هذه راح نحكي لكم على تجربتي الشخصيه. بعد ما تظهر كامل عندكم لي سين اللي ذكرناهم في من قبل تاع لا مالادي دو كرون، بيان سور يبحثك الميدسان تريتي عند اخصائي في الجهاز الهضمي لو سيستم ديجستيف، ولا كما نقولوا حنايا عند طبيبه تاع الغاسترو. باش نسهلها لكم كي تكونوا رايحين ندو معكم كامل الدوسي اللي فيه لي زاناليز واش درتو كامل، ديروه في ساشي ودوه عند الطبيبه تاعكم. كي تشوفوا الطبيبه تقول لكم بيان سور واش راح يخرج عليكم، كاين تقولوا دير لا فيبروسكوبي، ولا كاين تقولوا ديروا ديكتو، ولا كاين تقولوا دير كولوسكوبي. من بعد تمد لكم رونديفو وقتاش ديروا الكولو تاعكم، وتمد لكم دي زوردونونس تاع دواء يكونوا فيها زوج دوابات اللي هما كاين اللي يعرفهم وكاين اللي حاب يعرفهم، وكاين اللي دار الكولو عنده اكسبيريونس، وكاين اللي راح يدير وما عندوش اوكين اكسبيريونس. دونك دواوت هما حيكونوا ريبال. ريبال هدايا شغل جينيرالمون يمدوها على جال لي دولور. والدوزيام ميديكامون حيكون فورترانس. راح نحكيو شويه على فورترانس. هو ميديكامون يمدوها نيمبورط بيرسون راح يدير الكولو، دونك الكولونوسكوبي. دونك الدواء هذا مليح، لو غون تاعو نيتواي لي زانتستان، وبيان سور هو مسهل مليح للتخلص من لي توكسين كوربورال والكولون بيان سور. بعد ما حكينا على الجانب المليح فيه، دوك راح نحكو على الجانب اللي ماشي مليح فيه. الجانب اللي ماشي مليح فيه هو عنده الموفيز غو، عنده الذوق تاعو ماشي كامل بنين. شغل لك الواحد يحب يشربه ولا ما يقدرش يشربه، يدير الدوخه تاعك. حاشا كي البنادم غير يشربه يحب يرجع، ما يقدرش يحمله باسكو عنده موفيز غو بدون نقاش. دونك راح نحكيو على طريقه التحضير تاعو. طريقه التحضير تاعو على حسب البوا تاع هذاك البيرسون. باغ اكزومبل كاين كل 20 كيلو نشربوا منه ريتلا، تسمى هذاك الشخص اللي كان يوزن 60 كيلو 60 كيلو لازم له يشرب 3 ريتلات من فورترانس بلس 3 ريتلات من الماء الصافي. هذاك الماء الصافي هذوك لي 3 نقدروا نقسموهم نشربوهم كوم دي تيزان. باغ اكزومبل عندنا زرعه البسباس، الكمون، نديبانيو بيهم شغل بيعود ما نشربوا غير الماء ننوعوا شويه. بعد ما حكينا على الدواء حنزيدو نحكيو على الريجيم. عندنا المسموح والممنوع. انا يومين قبل الكولون درت ريجيم ونقصت الماكله، نحيت الخبز، لي زونصوص، نحيت لي طوماط، نحيت الخضره، الفاكهه، الحبوب. كنت ناكل غير مقاوم بالحليب. تقدروا تاكلوا فيرميسيل، البيض، الروز، الفرomاج، فيوند بلانش، تقدروا تاكلوا. المهم شوفوا عندكم في الريجيم تنحوا غير الماكله المصبوغه، الحاجه الملونه هذه لازم تتنحى باش ما تبقاش في الكولون تاعنا وما يخرج لنا ريزولتا ساتيسفي. نبداو. انا حبست الماكله على 5 تاع العشيه. عمرت. قلت لكم كيفاش درت لا بريباراسيون. كنت هذاك لو مومون نوزن 60 كيلو 60. درت 3 قرع. في كل قرعه فرغت ساشي، هما جاب لي ربي فيهم وقيله 3 ولا 4، نسيت هذاك الوقت. دونك فرغتهم وعمرت 3 قرع ماء صافي وحطيتهم قدامي وقعدت نخزر فيهم نشوف كيفاش نشربوا. ما قدرتش نشربوا باسكو صح ما قدرتش نشربوا، عندهم مو بس قويه. ناس نقولهم باللي ماشي مليح يقولوا لي كيفاش ماشي مليح، شربيه وسكتي علينا. معليش واش ندير. قعدت نبلع فيه، نشرب فيه ونشرب ونبكي. قعدت فاصون نشرب ونبكي، ونبلع هكا ديريكتومون. ومن بعد سي فغي قلت لكم سفريت بزاف معاه بس باش جازلي. و6 ريتلات ماهمش شويه. 6 ريتلات راهم ريتله 2 3 4 5 6 حسبوهم برك. جوزتو قلت لكم امينوي وانا نشرب فيه. شربت 3 لتر هذوك الماء صافي، جوزتهم نورمال. ومن بعد رقدت. هذا من ذاك بدات الكارثه.
بدات الصدمه، الكارثه الكبرى. كما قلت لكم غير بداوني لي كونتراكسيون، بديت نعيط ونصوغ والدنيا كاع خرجتها وفرجتها على هذيك لاكابين تاعها. حبسنا لوبيراسيون تاع، حبسنا شكون راح نديرو. قالت لي نو نحبسو، انت ما قدرتيش تحملي وانا ما نزيدلكش. ندير لك لازم ديري لانستيزيا جينيرال باسكو ما تقدريش ديري عفسه كيما هذه، ما تقدريش تحملي السطر هذاك، نحبسو وخلاص. بون بعدها حبسنا ومن بعد هضرت معايا ويتو، قالت لي كاينه واحد طبيب نعرفو اسمه دكتور عابد، قالت لي نعطيك نيميرو التليفون تاعو وعيطي له وحكي رونديفو. قالت لي انا دوك نعيط له، بقاي بالريجيم تاعك ما تاكليش والو، نعيط له ونشوفوا كيفاش نديرو رونديفو معاه وتروحي ديريه بلانيستيزي جينيرال. بون عيطلو في التليفون تفاهمت معاه وقال لي غدواني نستنى فيك رواحي تلقايني في لا كلينيك القدس جايه في حضره لا ولايه دالجي بيان سور. من بعد غدوه من داك تاني قعدت بلا ماكله هذيك لا نوي، جوزت نوي بلانش. غدوه من داك رحت لا كلينيك افيك ما كوزين يعطيها الصحه، وقفت معايا كتر خيرها. رحنا وصلنا في الوقت على باغ. دخلنا لا ريسبسيون، مديت لي كوردوني تاعي. لقيتو انتو كيسنى فيا عند الباب باسكو على بال بلاني جايه. وراو لي لا شامبر في لا كلينيك هذيك وعطاوني كاميزا لبست، كانت في لا كلينيك بزاف هايله اون بليس نقيقيه، لبس عليها ما كيفاش يهضروا معاك، كيفاش يتعاملوا معاك. سي با اسكو على جال دراهمك ولا على جال ما على باليش ليسونسيال. من بعد قعدت نستنى شويه ان بون مومون هكاك. من بعد جابوا لي شاز غولونط، قالوا لي راح البلوك اوبيراتوار. دخلنا رحت مع الانفيرميير للبلوك. لقيتهم كامل تماك مانيستيزيست، المهم كامل لقيتهم تما مجمعين. قعدت طالعوني في لا تابل سور لا تابل، قعدت يقصروا معايا. ما داروا لي انستيزي جينيرال، تما ما حسيت لحتى حاجه. كيف فطنت بيان سور كي الماما اللي فطنت فيه كانوا داروا لي كملوا لي وكانوا هما ينوضوا فيا نوضي ما ترقديش نوضي. ومن بعد تماك فطنت. بون غير فطنت لقيت كرشي متنفخه بالونمون، بديت نسوق بديت نعيط باسكو حسيت بلي دولور سي با فاسيل، الوجع ما قدرتش نحملو. بديت نسوق ونعيط وكل حاجه. ومن بعد جات لافيرميير مسكينه دارت لي سباسفون باش تزلع عليا هذاك الصدر. من بعد قعدت شويه بريباريت روحي ويتو، قعدت نستنى في الميدسان تاعي. بون قعدت نستنى في الميدسان تاعي، جا ليا وجاب لي هدايا هاوليك شوفوها مليح. هاوليك هدايا، وجاب لي البيسي وداخل البيسي سيدي. هدايا سيدي راكم تشوفوا فيه هاوليك هدايا. ورالي بيان وين كاين لانفلاماسيون، وقال لي بلي عندك لا مالادي دو كرون. قال لي عندك لا مالادي دو كرون و بون قال لي كاينه حاجه، قال لي لازم نديرو لا بيوبسي باش نكونفيرميو اسكو كاينه صح ولا ما كاش. بون بيان سور انايا رحت ديت لا بيوبسي، بعثوني واحد لابوغاتوار جاي في ميسوني. بعد من داك ديتهم تماك. كي جيت لهم قالوا لي استناي، عطيت لهم لي كوردوني تاعي نيميرو التليفون وكل حاجه. قالوا لي هادي جوغ نعيطولك باسكو لي فلاكون دوك اللي ديتهم يروحوا ليترونجي. دونك وين درتو قلت كما قلت لكم درتو في لا كلينيك القدس حضره عند الدكتور عبيد. البخي 3 ملايين و200. عندك بلوس لا بيوبسي ديروها لك 600,000 في لابوغاتوار ميسوني. من لا كلينيك يبحثوك ديريكتومون تخلصي 6000 دينار في لابوغاتوار ميسوني. دونك كما قلت لكم يعطيهم الصحه ويعطي جي ريميرسي دكتور عبيد بلوس دكتور عمروش، يعطيهم الصحه باسكو صح تعبوا معايا وعاونوني كل حاجه. جيسبر ان جور يشوفوا لا فيديو تاعي هذه وتعجبهم، ونقول لهم يعطيكم الصحه وكثر خيركم. لحقنا لا فان دو فيديو تاعي، نقول لكم صحيتو كي سمعتوني وكثر خيركم. ان شاء الله تعجبكم هذه الفيديو، ما تنساوش ديروا لي ابوني وجيم وتضغطوا على الجرس باش يلحقكم جديد. بون في الاخر نقول لكم
ensemble unique contre la maladie de Crohn. مرضى ABD دمتم أقوياء حتى الشفاء. انتظروني في الفيديو الجاي. على خير.